خلينا نشوف هذا الفيديو. السلام عليكم، شلونك عمي؟ نسوي وياكم لقاء؟ بعد روح، الله يحفظك. صار لكم ايش قد سووا؟ أنا من فنت جدنا وقمت أعرف، يعني صار عمري 15 سنة هيك. احنا بمنطقة واحدة وقهوة واحدة تقريبا اللي نفتخر بها. أبو عدي أكبر من عندي بس أخلاقه جدا الله يحفظك. عالية. الله يحفظك. أخلاقه جدا عالية، واني يعني أهلي كانوا ما عندهم مانع أمشي وياه مثلا، يعرفون ما عندهم مانع. أخلاقه كذا. فوق ال 40 50 سنة. اكو هيك صداقه هسه بالجديد بعد؟ هسه اسم الصداقة انشال. هسه مصالح، غير المصلحة ماكو إلا من قلة وندر يعني. طبعا كنا صغار، اتذكر كان.